أعزائنا المستمعين، أهلا ومرحبا بكم في برنامجكم الأسبوعي كنيسة بلا جدران. الكنيسة بلا جدران، لأن الكنيسة هي جماعة المؤمنين المجتمعين باسم السيد المسيح في أي زمان أو مكان. يسعدنا أنكم تحضروا معانا كنيستنا النهاردة عندنا في البيت مع مراتي هدى وجوزي أيمن. هات الشاكوش يا مدحت من عندك. هبعتهولك مع خالد لأن أنا بعمل حاجة تاني. اطفي الفرن من فضلك يا ريهام. أنا خلصت السندوتشات يا حنان. تمام يا دينا، من فضلك روحي ساعدي ريهام في المطبخ. اديني السكينة يا دينا من فضلك. اتفضل بس هاتها بسرعة. فين فتحت الحاجة الساقعة يا حنان؟ اسأل عماد، أنا مش عارفة حاجة دلوقتي. هيا مدحت، الزينة كده مظبوطة؟ لا، الزينة مايلة من عند عاطف شوية. ارفع معايا عاطف شوية. هيك منيح؟ أيوة كفاية كده، كده مظبوطة قوي. علق بقى على كده. يا حنان تعالي ساعديني، الكبدة هتتحرق. حاضر أنا جاية أهو. يا جماعة كده مش هنقدر ننجز، كل واحد يعمل حاجة أحسن ونخلص حاجة ونبتدي في التانية، لكن ما نبداش كل حاجة مرة واحدة. ايه يا حنان، بس ما أيمن وهدى رح يوصلوا ولازم نرتب كل شي مشان عيد ميلاد أيمن حتى نعمل له مفاجأة. ماشي أنا معاكي، بس كده كلنا ملخومين وأنا خاف إن احنا نضايق جيران. طب بصوا، عماد أنت وعاطف علقوا الزينة، ريهام أنت ودينا اعملوا سندوتشات، وأنا وماجدة ومدحت هنوضب الشقة، وخالد هينزل يجيب التورتة، والكل يحاول يتكلم بهدوء. ماشي؟ ماشي. وانا مع كلامك يا حنان، فعلا كلنا لازم نكون منظمين وكلنا نشتغل في هدوء. شكرا يا عماد. العفو يا حنان. الشاكوش يا مدحت من عندك. اهو يا سيدي كده. مش ممكن، الصداع هيكسر راسي. مش قلت لكم نشتغل في هدوء شوية؟ معلش يا حنان، بس اصل كلنا كنا عايزين البيت يكون في احسن وضع. تسلم ايديك يا عماد، الزينة روعة. اشكرك يا ماجدة، ده كل ده بمساعدة عاطف. ده لازم ايمن وهدى كلنا بسرعة. يلا ندخل الأوضة ونطلع مع بعض كلنا بمرة واحدة ونقول هابي بيرثدي تو يو. يلا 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 بسرعة. اهلا يا ايمن، ازيك يا هدى؟ ازيك يا عماد؟ اتأخرتوا في فتح الباب. انا قلت انكم غيرتوا الميعاد ولا ايه؟ معلش انا اسف. هما الناس لسه ما جوش؟ لا كلهم جم. امال هما فين؟ وليه معلقين الزينة دي؟ احنا معلقين الزينة دي عشان نقول لكم هابي بيرثداي تو يو، هابي بيرثداي تو يو، هابي بيرثداي تو أيمن، هابي بيرثداي تو يو. كل سنة وانتم طيبين. طيب يا بابا. وانتم طيبين. انا مش مصدق نفسي. كل سنة وانت طيب يا أيمن. وانتي طيبة يا حبيبتي. ايه رأيك بقى في المفاجأة دي يا بابا؟ مفاجأة هايلة. وانا اقول انت ليه مرضتيش تيجي معانا وسبقتينا؟ احنا عايزين نقولك يا أيمن إن كلنا بنحبك وبنقدرك جدا. فعلا أنا بعتبر نفسي محظوظ إني تعرفت عليك. يا جماعة أشكركم على المفاجأة الجميلة دي. أنا مش عارفة أقول لكم إيه. شو بدك تقلنا؟ بتقلنا تفضلوا كلوا من كل هالاشياء الطيبة. طيب اتفضلوا كلوا من الحاجات الحلوة. وعلى فكرة يا أيمن، احنا محضرين الترنيمة اللي دايما تشغلها لنا في أعياد ميلادنا، ترنيمة فاتت سنة من عمري يا ربي، وهنسمعها لك دلوقتي. فاتت سنة من عمري يا ربي، طول السنة وأنا شايفة جنبي، ماشي معاك بجري وراه، وانت بإيدك تحفظ نفسي، ماشي معاك بجري وراه، وانت بإيدك تحفظ نفسي.
يا جماعة أنا مش عارف أشكركم إزاي. أنا عاوز أقول لكم أنا مبسوط قوي إن الرب في وسطنا، وإن محبتنا فعلا من غير رياء، محبة حقيقية، لأن الرب هو اللي وضعها فينا. فعلا يا أيمن، أنا بحب كل واحد في الكنيسة وبعتبره زي أخويا أو أختي، وبخاف على كل شخص. احنا فعلا محتاجين نشكر رب دايما على محبتنا تجاه بعض. مجدا للرب. طب يلا يا جماعة عشان نبدأ وقت التسبيح بتاعنا. اللي هيقودنا النهاردة في التسبيح ريهام. اتفضلي يا ريهام. تعالوا نهدي نفوسنا قدام الله ونركز أنظارنا على رب إلهنا. خلوا ألسنتنا تطلع كلمات تسبيح تليق بيه كملك ملوك. تعالوا نغني مع كاتب مزمور 45 ونقول الرب: فاض قلبي بكلام صالح، أنت أبرع جمالا من كل بني البشر. فاض قلبي بكلام صالح، متكلم أنا بإنشاء الملك. أنت أبرع جمالا من كل بني البشر، انسكبت النعمة على شفتيك. فاض قلبي بكلام صالح، متكلم أنا بإنشاء الملك. لساني قلم كاتب ماهر، قلم كاتب ماهر. خلونا نرفع صلوات خاصة دلوقتي لرب إلهنا. خلينا نعليه ونبارك اسمه ونعلن حضوره المجيد في وسطينا. نفسي فعلا نقدم لرب إلهنا عبادة حقيقية بالروح والحق. يا إلهنا الملك العظيم، بنعلي يا رب اسمك المجيد، بنباركك يا إلهنا الصالح، بنديك كل إكرام وإجلال وتسبيح، ليك كل المجد. يا إلهي وسيدي، مبارك أنت إلى الأبد. عظيم يا الله، وعظيمة هي كل أعمالك يا رب. يا رب يسوع، أنت وحدك ولا سواك. بنحبك جدا يا سيدنا الرب، وبنرفع كل تسبيح حقيقي ليك. بنصلي يسوع إنك تيجي وتقدس وقتنا، ويكون حضورك في وسطنا ملوش مثيل. أشكرك لأنك استجبت. آمين. يا رب، فعلا مين أبرع جمالا من كل بني البشر غيرك؟ مين اللي بكل مواقف حياتنا منلاقيه واقف معنا؟ يا رب، مستحق إنك تاخد كل مجد وتسبيح. تعالوا نختم وقت تسبيحنا بالترنيمة اللي بتقول: نرفعك فوق الجميع. فوق الجميع وحدك ملك العظيم، نرفعك فوق كل الأرض، ونأتي لك نسجد في خشوع. أرفعك فوق الجميع وحدك ملك العظيم، أرفعك فوق كل الأرض، ونأتي لك نسجد في آمين. النهاردة ربنا هيكلمنا في موضوع رائع جدا جدا وهام، لدرجة إنه بيتسمى الشريان الرئيسي في الحياة المسيحية. الموضوع ده هو سماع صوت الله. ياه، الموضوع ده فعلا أنا محتاجاه.
لأني كتير مريت بمواقف وأمور معينة كان لازم أخد فيها قرار، ويكون قرار سليم أو حكيم، وكنت محتاجة قوي إني أسمع صوت ربنا، ولأني ما كنتش عارفة إزاي فكنت بخسر حاجات كتيرة قوي في حياتي. سماع صوت الله هيدا موضوع اسمه غريب علي. هل فعلا المقصود منه إنه الله بيتكلم وأنا ممكن أسمع صوته؟ أيوة يا ماجدة، وده حقيقة. ودلوقتي من كلامنا ومشاركتنا في الموضوع هيتضح ليكي كل حاجة، وهتلاقي فعلا إن ربنا ممكن يكلم كل شخص فينا. وكلنا يا جماعة محتاجين الموضوع ده جدا عشان نقدر نتبع ربنا. وزي ما الرب يسوع قال: خرافي تسمع صوتي وأنا أعرفها فتتبعني. سماع صوت الله مهم جدا لحياتنا وفي تبعيتنا للرب يسوع. لكن قبل ما نتكلم عن إزاي نسمع صوت ربنا، نفسي نتكلم ونشارك مع بعض عن الفرق بين الإنسان الروحي والإنسان النفسي أو الجسدي، علشان فهمنا للفرق ما بينهم مهم وهيوصلنا لنقطة هامة في الموضوع. ممكن يا بابا لحظة بس أجيب ورقة وقلم عشان أكتب؟ ممكن ورقة معاكي يا دينا؟ اتفضل. شكرا. مين يقدر يقول لي مين هو الإنسان الروحي؟ أنا يا أيمن. اتفضل يا عماد. الإنسان الروحي هو الإنسان اللي بيتحرك بإرشاد الروح القدس، ونفسه وجسده بيحققوا مشيئة الروح القدس. يعني هو إنسان خاضع بالتمام لروح الله ولقيادة الروح القدس في كل أمور حياته. بالظبط كده يا عماد. ممكن تقري لنا يا هدى سفر التكوين الأصحاح 1 الأعداد 26 و27؟ حاضر. وقال الله: نعمل الإنسان على صورتنا وكشبهنا، فيتسلطون على سمك البحر وعلى طير السماء وعلى البهائم وعلى كل الأرض وعلى جميع الدبابات التي تدب على الأرض. خلق الله الإنسان على صورته، على صورة الله خلقه، ذكرا وأنثى خلقهم. الآيات هنا بتوضح إن الله خلق الإنسان على صورته، ولأن الله روح فالإنسان كائن روحي وليه سلطان من الله. عشان كده الكتاب بيقول: الله روح والذين يسجدون له فبالروح والحق ينبغي أن يسجدوا. وهنا كلام الله يعني إن مشيئة الله من الأزل إن الإنسان يبقى روحي، ينقاد بالروح، وبكده يكون إنسان روحي. طب عرفنا الإنسان الروحي يعني إيه، لكن حد يعرف مين هو الإنسان الجسدي أو النفسي؟ ممكن أقول أنا يا أيمن؟ اتفضل يا خالد. الإنسان الجسدي أو النفسي متهيألي إن بيكون عكس الإنسان الروحي. يعني هو الإنسان اللي بيتحرك بجسده حسب أهوائه وأفكاره، وزي ما يملي عليه جسده من رغبات، يعني إرادته مش بقيادة روح الله. ولما سقط آدم بسبب الخطية انفصل عن الله، وكذلك حواء، ومن وقتها بدأ الإنسان يتحرك بمشاعره وذهنه وإرادته. بصراحة أنا مش فاهمين هالنقطة كتير. ممكن أشرح الجزء ده يا أيمن؟ اتفضلي يا هدى. وسيلة الاتصال بين الله والناس هي من خلال الروح. علشان كده لما خلق الله آدم كانت وسيلة الاتصال بينهم من خلال روح آدم وكمان من خلال روح حواء. يعني كان الكلام مع الله من خلال روحه الساكن فيهم. لكن لما جت الحية واتكلمت مع حواء وأقنعتها، وكان الإقناع من خلال الذهن أو من خلال التفكير، سمعت ليها حواء وأكلت من الشجرة، وكمان آدم. وبكده سقط آدم وحواء في الخطية. الأول سقطت حواء لأنها انقادت بعقلها بكلام الحية، وبعدين سقط آدم لأنه انقاد بمشاعره تجاه حواء. يعني سقط الاتنين في الخطية لانقيادهم بالمشاعر للكلام. يعني حواء سقطت بسبب انقيادها بالذهن، وآدم سقط بسبب انقياده بالمشاعر، وبهالطريقة ما بقي مكان لروح الله في داخلهم؟ بالظبط. بكده ماتت الروح داخل آدم وحواء، وما بقاش في اتصال بينهم وبين الله زي الأول، وبقى الإنسان بينقاد بالنفس اللي هي الفكر والإرادة والعاطفة. طب بعد آدم وحواء إزاي كان الله بيتكلم مع الناس؟ زمان يا خالد الله كان بيتكلم بطرق مختلفة. يعني لما سقط آدم وحواء الله كان لازال في قلبه إنه يتكلم مع الإنسان، خلقته وصنعت إيديه لأنه كان بيحبه رغم خطيته. عشان كده بيأكد لنا الكتاب المقدس في سفر العبرانيين الأصحاح الأول في الآية اللي بتقول: الله بعدما كلم الآباء بالأنبياء
قديما بأنواع وطرق كثيرة. نفهم من الآية إن الله استخدم الأنبياء لتوصيل رسائله بطرق مختلفة، فكان روح الله بيحل عليهم، وكان ليهم علاقة مباشرة مع الله، فكانوا لسان الله المتكلم للشعب. متهيألي زي إبراهيم خليل الله وموسى اللي أطلق عليه كليم الله. بالظبط. والأنبياء دول هم كانوا حلقة الوصل بين الله وبين الشعب، لأن الله كان من المستحيل أنه يقيم علاقة مع الشعب من خلال الذهن والمشاعر، لأن روح الإنسان كانت ميتة نتيجة الخطية. كمان أنا قريت بسفر العبرانيين إصحاح 12 إنه الله كان بيتكلم ببروق ونار ومظاهر تانية قوية، مثل ما مكتوب: لأنكم لم تأتوا إلى جبل ملموس مضطرم بنار، وإلى ضباب وظلام وزوبعة وهتاف وبوق وصوت كلمات استعفى الذين سمعوه من أن تزاد لهم كلمة. وبكمل الكتاب المقدس بعدد 21 من نفس الإصحاح بيقول: وكان المنظر هكذا مخيفا حتى قال موسى: أنا مرتعب ومرتعد. تمام يا مجدة. واستمر الحال على كده لحد ما جه الرب يسوع على الأرض. طب ازاي اتغير كل الوضع ده؟ وايه اللي حصل لما جه الرب يسوع؟ ممكن أرد على دينا؟ اتفضلي يا حنان. الرب يسوع لما جه علشان يعلن صوت الله بوضوح. والكتاب المقدس في سفر العبرانيين الإصحاح الأول والآيتين 1 و2 بيقول حاجة مهمة جدا. الله بعدما كلم الآباء بالأنبياء قديما بأنواع وطرق كثيرة، كلمنا في هذه الأيام الأخيرة في ابنه الذي جعله وارثا لكل شيء، الذي به أيضا عمل العالمين. يعني الرب يسوع لما جه أصبح هو وسيط بين الله والإنسان، وأحيا روح الإنسان من تاني. وبكده أصبح لكل مؤمن مولود من الله إنه يرجع من جديد كائن روحي يسمع لصوت الله بكل وضوح. يعني بميلادنا من الله أصبح لينا كيان روحي، ورجعت أرواحنا للاتصال بالله وإقامة علاقة معاه. قد إيه أنا عايز أمجد الله، لأن الروح القدس أصبح هو اللي بيقودنا بطريقة مباشرة. مجدا ليك يا رب. أنا عايزة أكد الكلام بتاعكم بآيات من الكتاب المقدس افتكرتها، كنت قريتها في رسالة روميا الأصحاح 8 والآية رقم 14 بتقول: لأن كل الذين ينقادون بروح الله فأولئك هم أبناء الله. وفي رسالة كورنثوس الأولى أصحاح 3 والآية 16 بيقول: أما تعلمون أنكم هيكل الله وروح الله يسكن فيكم؟ أنا نفسي نشكر ربنا على إنه أعاد الاتصال بيننا من تاني. تعالوا نصلي. يا رب أنا بشكرك من أجل السيد المسيح اللي جه على أرضنا، وعن طريقه رجع الاتصال بيننا وبينك، ورجعت تكلمنا من تاني بالروح القدس. يا رب علمنا إزاي نسمع صوتك في كل وقت، في اسم السيد المسيح، آمين. يا سيدنا الرب، ليك كل شكر قلوبنا، لأنه بيه أصبح الطريق لسماع صوتك مفتوح بسهولة أمامنا، وكلامك وصوتك لينا ما بقاش صعب زي زمان. ليك كل الشكر يا إلهنا. نفسي نرنم ترنيمة صوته الحلو أتاني والحنان حبه ناداني. حلو أتاني والحنان حبه ناداني، صوته حلو أتاني والحنان حبه ناداني، من ترى حبه عجيب حبه عجيب، إلا شخص ذا الحبيب ذا الحبيب، من ترى حبه عجيب حبه عجيب، إلا شخص ذا الحبيب ذا الحبيب، ينبغي أن نتزيد أن نتزيد، فأمرا ماذا تريد ماذا تريد، ينبغي أن نتزيد أن نتزيد، فأمرا ماذا تريد ماذا تريد، يا حبيب حبك عجيب، يا حبيب حبك عجيب، في الحياة هو رفيقي، في المسيح صار صديقي، في الحياة هو
رفيقي في المسير، صار صديقي وسط ضيقي. من سواه من سواه، صار صديقي ويداي في يداه. وسط ضيقي من سواه من سواه، صار صديقي ويداي في يداه. ينبغي أن نجتهد أن نجتهد مأمورا ماذا تريد ماذا تريد. ينبغي أن نجتهد أن نجتهد مأمورا ماذا تريد ماذا تريد. يا حبيب حبك عجيب، يا حبيب حبك عجيب. امين. نيجي بقى للسؤال المهم، ازاي او ايه هي الطريقة اللي بيها نسمع صوت الله؟ علشان أقدر أسمع صوت ربنا لازم أجهز نفسي في الأول علشان أسمع صوته بوضوح. وأول خطوة في تجهيز نفسي إني أنكر نفسي وأعلن خضوعي الكامل لله، وانكسر تماما قدام ربنا، وأعلن إني ما فياش أي قوة وإني ضعيفة جدا قدامه. ده زي داود لما قال أنا بليد ولا أعرف، صرت كبهيم عندك. داود الملك العظيم القوي تصاغر جدا وقال أنا قدام الله بليد ومعرفش أي حاجة. مظبوط كلامكم. يبقى أول خطوة في إعداد نفسي لسماع صوت الله إني أنكر نفسي. مين يقول لنا خطوة تانية؟ تاني خطوة إني أعلن إني هخضع لأي كلمة هيقولها الروح القدس ليا، حتى لو كانت كلمته ديت مختلفة مع إرادتي. يعني مثلا لو كنت بصلي علشان أسمع صوت ربنا في موضوع زي إن كنت أدخل كلية الطب ولا كلية الهندسة، في الوقت اللي أنا نفسي فيه أدخل كلية الطب، والله قال لي إن أنا أدخل كلية الهندسة، لازم ساعتها أخضع وأسمع لكلمة الله، حتى لو كانت كلمة الله وقتها بتتعارض مع رغبتي الشخصية، عليا ساعتها أن أطيع الله. كمان عشان أعد نفسي لسماع صوت الله في خطوة مهمة، هي إني أقاوم إبليس. والكتاب المقدس في رسالة يعقوب بيقول اخضعوا لله قاوموا إبليس فيهرب منكم. إبليس بيحاول إنه يشوشر عليا وأنا قاعدة منتظرة سماع صوت الله. عشان كده مهم جدا إني أنتهر إبليس وأسكت كل محاولاته للشوشرة عليا. تمام كلامك يا دينا. مين يشاركنا بحاجة تاني؟ أنا يا أيمن. اتفضلي يا ماجدة. في نقطة كمان وهي نقاء القلب، وهيدي أنا اختبرتها فعلا. لما قلبي بيكون مش نقي ساعتها بلاقي حالي مش قادرة أسمع صوت الله، مثل الآية يلي بتقول إن رعيت إثما في قلبي لا يستمع لي الرب. لكن لما بيتنقى قلبي من الخطية بقدر أسمع كلام الله بوضوح. في نقطة كمان كان عماد قال لي عنها مرة. اتفضل قولها لنا يا عاطف. عماد قال لي إنه حتى نقدر نسمع صوت الله لازم ننتظر قدامه، يعني هيئ نفسي وانتظر لغاية ما يكلمني. فعلا احنا مش لازم نستعجل كلمة ربنا، لكن المهم اننا نستنى ونتأنى وننتظر قدام الرب. ياه، أحيانا كتيرة بنستعجل إن الرب يكلمنا. وأنا افتكرت آية كنت قريتها في بداية حياتي مع ربنا، أنا مش فاكرة في مزمور كام، لكنها كانت بتقول انتظرتك يا رب، انتظرت نفسي، بكلامه رجوت. نفسي تنتظر الرب أكثر من المراقبين الصبح، أكثر من المراقبين الصبح. واللي الله وجه نظري ليه هو إن جملة المراقبين الصبح متكررة مرتين في الآية، وده اللي عايز يقوله لنا الله، إن إحنا لازم ننتظره. مظبوط كلامك يا ريهام. حد يحب يقول حاجة كمان؟ أيوة أيمن. اتفضل يا خالد. متهيألي إنه لازم يكون عندي كمان إيمان ومتوقع إن الله هيتكلم فعلا. تمام، فعلا كلامك يا خالد. يبقى علشان أسمع صوت الله لازم أعد نفسي، وإعداد النفس ده بيلزمه كذا حاجة. كل واحد مننا يفكرنا بنقطة من اللي شاركنا بيهم دلوقتي. إني أنكر نفسي وأعلن خضوعي لله. أعلن إني رح أخضع لأي كلمة بقولها الروح القدس حتى ولو كانت مختلفة عن إرادتي. إني أقاوم إبليس. إنه قلبي يكون نقي. إنه يكون عندي إيمان إن الله يتكلم معايا. برافو عليكم. تعالوا نرنم مع بعض الترنيمة اللي بتقول أما منتظر الرب يجددون قوة. منتظر
منتظروا الرب يجددون قوة أما منتظروا الرب يجددون قوة أما منتظروا الرب يجددون قوة أما منتظروا الرب يجددون قوة يرفع أجنحة كالنسور يرفع أجنحة كالنسور يرفع أجنحة كالنسور يرفع أجنحة كالنسور إنما لله انتظري يا نفسي إنما لله انتظرت نفسي إنما لله انتظري يا نفسي إنما لله انتظرت نفسي لأن من قبله رجائي لأن من قبله خلاصي لأن من قبله رجائي لأن من قبله خلاصي أما منتظر الرب يجددون قوة أما منتظر الرب يجددون قوة أما منتظر الرب يجددون قوة أما منتظر الرب يجددون قوة. آمين. حد عنده سؤال كمان؟ أنا اتفضل يا عاطف. كيف بقدر أتأكد إنه الكلام يلي أنا سمعته كان من الرب؟ يعني كيف بقدر ميز صوت الله؟ في كذا حاجة تأكد إن الكلام اللي أنا بسمعه هو من الرب ولا لأ. أول حاجة إن يكون متوافق مع كلمته، وده بيشير ليه القديس بطرس في رسالته الثانية الأصحاح الأول لما قال: وعندنا الكلمة النبوية وهي أثبت التي تفعلون حسنا إن انتبهتم إليها. ممكن تدينا مثل يا أيمن؟ يعني ممكن في أمر زي الارتباط مثلا، الكتاب المقدس واضح وبيقول: أي شركة للنور مع الظلمة. يعني أنت مؤمن وابن ربنا، ما ينفعش إنك تفكر في إنسانة مش مؤمنة وتطلب ساعتها من الرب سماع صوته. طب ما صوت الرب واضح وبيقول إنه ده ما ينفعش زي كلام الآية. وبالتالي أمور كتيرة زي كده. في حاجة تاني نقدر نميز بيها صوت ربنا. اتفضل قولها لنا يا عماد. صوت الله دايما بيكون متوافق مع طبيعة الله. افتكر في موقف حصل لي وانا في الكلية، كان في زميل ليا دايما بيتعمد انه يغيظني، وفي مرة من المرات كلمني بطريقة جارحة جدا قدام اصحابي، وساعتها حسيت بشيء من جوايا كده بيقول لي ان لازم اضربه ولازم انتقم لكرامتي. لكن اول ما افتكرت في كده لقيت ان ده صوت من ابليس، وان ده مش ممكن ابدا يكون صوت الله، لان صوت الله لازم يكون متوافق مع طبيعة الله، لان الله محبة. الهنا اله سلام ومحبة وغفران. والتفت لصاحبي وكلمته بكل محبة، ساعتها اتكسف مني قوي وجي تاني يوم واعتذر لي. كمان يا أيمن صوت الله لازم يمتحن في وسط الكنيسة. تمام يا حنان. ارتياح الكنيسة حوالينا بيساعدنا على تأكيد صوت الله لينا. وده زي اللي حصل معايا لما كنت عايز أسافر للخارج وأجيب فلوس. وقتها الكنيسة مرتاحتش، هم ما قالوليش ما تروحش، لكن الكل كان مش مرتاح، فحسيت إن اللي جوايا ده مش من ربنا، ولغيت السفر والرب عوضني أضعاف أضعاف. تمام يا مدحت. كمان خلينا نمتحن الكلام عن طريق المرشدين الروحيين. فمثلا عاطف معروض عليه شغل معين ومش قادر ياخد قرار وجواه كلمة من ربنا، لكن محتاج شخص تاني يرشده، فيجي لعماد ويطلب منه إن يصلي معاه ويوصلوا هما الاتنين لقرار نهائي. على كده كل ما احتاج أسمع صوت ربنا أروح للمرشد بتاعي وأصلي معاه؟ لا يا دينا، ده كلام مش مظبوط إني أعتمد على الآخرين في سماع صوت الله. الاعتماد الأساسي بيكون على صلاتي وعلاقتي بالرب، لكن بلجأ ليهم للمساعدة والإرشاد. طب إزاي الله ممكن يكلمني؟ أو إيه هي الطرق اللي الله يتكلم بيها؟ سؤال مهم. مين يبدأ يقول لنا إزاي الله ممكن يكلمنا؟ أهم طريقة هي من خلال كلمات الكتاب المقدس، كلمة الله الحية. وفي رسالة القديس بولس الثانية لتيموثاوس الأصحاح 3 والآية 16 بيقول: كل الكتاب هو موحى به من الله ونافع للتعليم والتوبيخ والتقويم والتأديب الذي في البر. كلمة الله نافعة
وبتغير في مسار حياتنا وتنور لينا الطريق. بأكد على كلامك يا مدحت بالآية يلي بتقول سراج لرجلي كلامك ونور لسبيلي. كلمة الله فعلا بتنور لنا الطريق. ممكن كمان الله يكلمنا من خلال الصوت المسموع، زي ما الرب كلم شاول قبل ما يبقى بولس وهو كان رايح دمشق، وقال له: شاول شاول لماذا تضطهدني؟ شاول أو بولس سمع صوت الله بكل وضوح، ومش بس بولس لكن إحنا كمان ممكن ربنا يتكلم معانا بنفس الطريقة. تمام يا هدى، أوقات ربنا يعمل كده. ممكن كمان إن الله يتكلم من خلال الرؤى والأحلام، وبرضه بولس حصل معاه الموقف ده لما شاف رؤية بالليل رجل مقدوني بيطلب منه بيقول له: اعبر إلينا وأعنا. ده كان كلام الرب لبولس علشان يروح ويساعد الرجل المقدوني ده. فعلا يا حنان، ومن خلال الحلم ده عرف بولس رسول المسيح صوت الله ليه. وفي كمان آية بتأكد كده. الآية دي موجودة في سفر يوئيل الإصحاح 2 والآية 28. الرب يقول: ويكون بعد ذلك أني أسكب روحي على كل بشر، فيتنبأ بنوكم وبناتكم، ويحلم شيوخكم أحلاما، ويرى شبابكم رؤى. في حاجة كمان قالتها لي ريهام مرة، ممكن أقولها؟ اتفضلي يا دينا. إن الله ممكن يكلمنا من خلال الوعظ والتعليم، يعني أكون بسمع تعليم أو وعظة والله يكلمني من خلالها بصورة شخصية. في حاجة كمان مهمة، الله ممكن يكلمنا عن طريق مواهب النطق، زي كلام العلم وترجمة الألسنة أو النبوة، بس لازم ساعتها الكلام ده يمتحن. يبقى الله بيتكلم من خلال كذا حاجة، مين يقولهم لنا؟ أنا من خلال الكتاب المقدس، أو بالصوت المسموع، أو بالرؤى والأحلام، أو من خلال الوعظ والتعليم، أو من خلال النبوات ومواهب النطق. برافو عليك يا عاطف. وعايز أقول لكم إنه مهم جدا إننا نتدرب على سماع صوت الله لحياتنا وفي كل وقت، فمن خلال سماعنا لصوت الله تتغير حياتنا وحياة الناس اللي حوالينا وحياة المجتمع اللي احنا فيه. كل رجال الله وكل القديسين اللي تركوا بصمات واضحة في تاريخ ملكوت الله وصنعوا أمور عظيمة، مش هم اللي عندهم صفات فريدة ومختلفة عن الناس، لكن هم اللي اتعلموا إنهم يسمعوا صوت إلههم ويطيعوه مهما كانت التكلفة. تعالوا نصلي للرب ونطلب منه إنه يعلمنا إزاي نسمع صوته. يا رب علمني فعلا إزاي أسمع صوتك وميزه في قلبي بوضوح، وإني ما اعتمدش على الآخرين إنما أنمي علاقتي بيك. يا رب خليني أعتمد على كلمتك بكل حياتي، ودربني الأيام الجاي إني أسمع صوتك. يا رب نقي قلبي واغسلني من كل اسم، ساعدني إن أمشي في طريقك وفي كل سككك. يا رب علمني إني أنتظرك أنا وعم بسمع صوتك. خلونا واحنا بنصلي نسمع للترنيمة اللي بتقول: علمني أنتظرك يا رب من هدى. اتفضلي يا هدى رنميها لنا. أنتظرك يا رب، أنتظرك يا رب، عرفني رؤيتك للدار، رؤيتك للدار، فليس لي سواك أنت سندي، وروحك يقودني، وشخصك يعتني بي، فليس لي سواك أنت سندي، وروحك يقودني، وشخصك يعتني بي.
امين. تعالوا احنا كمان نرنم مع بعض ونقول له: علمني انتظرك يا رب. كلنا مع بعض: عرفني رؤيتك للدرب، فليس لي سواك، أنت سندي، وروحك يقودني، وكلامك سراجي. أنتظرك يا رب، أنتظرك يا رب، عرفني رؤيتك للدار، رؤيتك للدار، فليس لي سواك، أنت سندي، وروحك يقودني، وكلامك سراجي، فليس لي سواك، أنت سندي، وروحك يقودني، وكلامك سراجي. امين. من النهارده عايزين نعتمد على صوت الله في حياتنا، نودع كل طريقة قديمة عشنا بيها، ونتعلم ازاي نعيش بحسب صوت الله جوانا. امين. مين عايز يشاركنا بحاجة؟ ممكن أشارك أنا يا أيمن؟ اتفضلي يا حنان. أنا ابتديت أتكلم مع واحدة زميلتي عن الرب يسوع، وبدأت أخد معاها خطوات إيجابية. مجدا للرب، برافو. حد تاني عمل كده؟ أنا من 3 أيام كنت في زيارة لواحد قريبي كان عيان، وكلمته ساعتها عن الله الشافي، وعن إن الله يقدر يشفيه من أي مرض بشرط إنه يؤمن. وقعدت ساعتها معاه وصليت. اتصل بيا امبارح بيقول لي إن صحته اتحسنت جدا، والنهاردة قبل الكنيسة جه وقال لي أنا نفسي أسمع عن الرب يسوع. فقعدت واتكلمت معاه، وفي نهاية القعدة سلم حياته للسيد المسيح، وطلب من الله إنه يدخل قلبه، وقرر كمان إنه يعيش لله من النهاردة. مجدا للرب يا عماد. أنا مبسوط إن الرب بدأ يشغلنا تاني بالكرازة. أنا مبسوط أكتر يا أيمن إن النفوس هي اللي بتجيلنا وبتطلب مننا إننا نكلمهم عن الرب يسوع. مجدا للرب. أنا كمان زميلي اللي كلمتكم عليه الأسبوع ده زرته أنا ومدحت أخد تأمل صغير عن محبة الله، وفي نهاية القعدة برضو الراجل ادى قلبه للسيد المسيح، وقعد يبكي قوي على كل خطاياه اللي عملها السنين اللي فاتت. مجدا للرب. إلهنا إله رائع. يعني احنا كسبنا نفسين للمسيح الأسبوع ده. لا لسه في كمان. في الطريق في 2 تاني أنا بدأت أتكلم معاهم من زملائي اللي معايا في الكلية. أمين. ربنا يتعامل معاهم يا دينا. وأنا كمان إجت وحدة من جاراتي تقول إنه كل الجيران محتارين بالتغيير اللي صار معي، وقالت لي فهميني شو السبب. قعدت وخبرتها عن السيد المسيح اللي بيغير الحياة، ويمكن هالكلام بلش يحط عندها أسئلة جواتها، وهي وعدتني إنها تيجي مرة تاني وتحكي معي أكتر. لا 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 لا، دي أخبار أكتر من رائعة، ويستحق الله النهاردة إننا نديله كل المجد وإحنا بنعلن الحقيقة دي. الأرض دي ملكك يا ابن الله، أنت الملك فيها، أنت الرب وأنت الله العالي في وسطيها. بس بفكركم إن الكنيسة المرة الجاية في نفس الميعاد الأسبوع الجاي. عندك يا عماد، إيه رأيك؟ يا ريت فعلا. أمين. يلا نرنم مع بعض. الله انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. الارض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. شايفينك وانت بتمشي يا رب، سلطانك وسطينا، وبتعلن ملكك ملك الحب يا منور أراضينا. شايفينك وانت بتمشي يا رب، سلطانك وسطينا، وبتعلن ملكك ملك الحب يا منور أراضينا. الأرض دي ملكك يا من الله،
انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. الارض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. ماشيين وياك رافعين رايات ووعود غالية ثمينة، بالدم الغالي نشوف آيات ده صليبك يغنينا. ماشيين وياك رافعين رايات ووعود غالية ثمينة، بالدم الغالي نشوف آيات ده صليبك يغنينا. الأرض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. الأرض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. عايشين لابسين وبكل يقين اعلن روحك فينا، بيصير في ايدينا وبك يا معين مجدي من حوالينا. عايشين لابسين وبكل يقين اعلن روحك فينا، بيصير في ايدينا وبك يا معين مجدي من حوالينا. الارض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. الارض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. كل شعوب الارض بتهتف تعلن ملك يسوع، وتسبح لك وتغني لك وتفيد بالخشوع. كل شعوب الارض بتهتف تعلن ملك يسوع، وتسبح لك وتغني لك وتفيد بالخشوع. الارض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. الارض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. تعالوا كمان كلنا نعلن، كل شعوب الارض بتهتف تعلن ملك يسوع. كل شعوب الأرض بتهتف تعلن ملك يسوع، وتسبح لك وتغني لك وتفيد بالخشوع. كل شعوب الأرض بتهتف تعلن ملك يسوع، وتسبح لك وتغني لك وتفيد بالخشوع. الأرض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. الأرض دي ملكك يا من الله، انت المالك فيها، انت الرب وانت الله العالي في وسطيها. عاطف اصحى بسرعة بقى، انت اتأخرت قوي على الشغل. ليه قديش صارت الساعة؟ الساعة داخلة على 8. يا بيي أنا تأخرت كتير على الشغل. يلا حيات يلا أحضر لك تفطر؟ بسرعة الله يخليك يا ريهام. ممكن حبيبتي تعملي لي سندويش؟ كون أنا بهالوقت غسلت وجهي. يلا يا عاطف، الساندوتشات جاهزة. يلا ياني جيت. على فكرة يا عاطف، الشغل ده بقى متعب قوي، وكمان بياخد معظم وقتك. فعلا يا ريهام، أنا حابب إنه الظروف تتغير بقى، مش عارف شو بدي أعمل. أمين. إحنا هنصلي للشغل وربنا هو اللي هيدبر الأمر في اسم يسوع. أمين يا ريهام. طيب أنا رح أنزل هلأ، بدك شي يا حبيبتي؟ لا شكرا يا عاطف، ربنا معاك. باي باي. صباح الخير يا حضرة المدير. صباح الخير يا عاطف. على فكرة أنا عايزك في موضوع، تعال لي على المكتب. حاضر يا أستاذ. تفضل. صباح الخير يا أستاذ، شو خير إن شاء الله؟ بص يا عاطف، احنا عندنا شغل كتير الأيام اللي جاية، واعمل حسابك
احتمال كبير نسافر لمدة شهر أو شهرين، لأن الشغل ده هيكون خارج البلد مش هنا. اف بس شهر وشوي، هيدا وقت طويل كتير، وبعدين ريهام لوحدها الشغل ما فيهوش رهام ولا غيرها. الشغل ما بيعرفش بإن عندي كذا ولا كذا ولا ظروفي كذا. الشغل شغل يا عاطف. طيب يا حضرة المدير، بس قدر ظروفي شوي. أنا صار لي وقت طويل ما أخدتش إجازات، وصعب إنه أقول للمدام إني رح أتركك شهر. يعني إيه يا عاطف؟ أسافر أنا؟ ولا بعت مين يعني؟ واضح يا عاطف إنك هتبتدي تهمل في شغلك. يا أستاذ، أنا بعمري ما اعتذرت عن شغلي، بس ما فيش بس. عاطف، أنت كابتن كبير ومحل ثقة من جميع رؤسائك، ما تضيعش الثقة دي. حاضر يا سيادة المدير. يا رب، شو بدي أعمل؟ دبرني يا إلهي. أنا قاعد عم فكر كيف بدي أقلل من ساعات الشغل شوي، بيطلع عندي شغل أكتر وكمان بمحل بعيد. الشغل هون الظاهر رح يخليني اتنازل عن اشياء كتيرة مهمة بحياتي. أنا ما صدقت إني عم بتقرب منك وإني عم روح على الكنيسة. يا رب، شو بدي أعمل؟ من فضلك ارشدني. يا عاطف، يا عاطف. نعم، في شي يا سيادة المدير؟ إيه، أنت سرحان ولا إيه؟ لا أبدا يا حضرة المدير، أمرك. أنت هتقعد لحد إمتى؟ كل الموظفين مشيوا من بدري. شو هيدا؟ معقولة؟ أنا سرحت كل هالوقت؟ يا عاطف، يا عاطف، أنت هتسرح تاني ولا إيه؟ لا يا أستاذ، لا. أنا هيني رايح. انت جيت يا عاطف؟ ايه يا حبيبتي، هيني هون. الحمد لله على السلامة. انا هدخل احضر لك الغدا. لا ميرسي يا ريرو حبيبتي، ما تتعذبيش، أنا معليش نفس. ليه يا عاطف؟ في حاجة مضايقاك؟ حصل حاجة في الشغل؟ يعني ايه اللي حصل؟ خلاص ما تشغلي بالك. ازاي ما شغلش بالي؟ احكي لي، قولي ايه اللي حصل. المدير أستاذ جلال ماله؟ بده ياني سافر سفرية للشغل ولفترة طويلة كمان. قد ايه يعني المدة دي؟ شهر. شهر؟ لا، لا يمكن. اوعى تكون وافقت يا عاطف. أنا طبعا اعترضت، بس قام اتهمني بالتقصير. طب في الآخر قررت ايه؟ اوعى تقرر زي كل مرة وتروح. لا يا ريهام، أنا تعلمت الدرس إني ما أخدش قرار بدون ما أعرف رأي الرب. أمين. طب بتفكر في ايه دلوقتي؟ رح أقعد صلي شوي. طب يا عاطف، أنا هسيبك تصلي دلوقتي وأحضر الغدا بعد ما تخلص الصلاة. لا حبيبتي، عدي حدي، أنا محتاج إنه نصلي مع بعض. أمين. يا رب إلهي، أنا بيجي أمام محضرك المقدس وانتظرك أنت وحدك. أنا فعلا منتظرك يا رب. يا سيد الرب، صلاتي إني ألمس حضورك معي الآن. سيدي وإلهي، كلمني، سمعني صوتك، عرفني مشيئتك وخطتك لحياتي. أنا بوضع كل أموري وحياتي بين إيديك الصالحة، وأنا يا رب رح أخضع وأطيع كل كلامك. أنا مش عارف أخد قرار. السفرية صعبة والمدة طويلة، وأنا مش رح أقدر أترك ريهام لوحدها. ما في قدامي حل غير إما أترك الشغل أو روح السفرية. أرجوك كلمني ووضح لي أنت شو بدك مني. أنا منتظرك يا سيد الرب. يا رب بنخضع ليك يا سيد في كل أمور حياتنا. مش عايزين نمشي بقرارات من عندنا، عايزين نمشي بتوجيهاتك أنت. علشان كده كلمنا النهاردة في اسم يسوع. أخضع يا سيدي، أخضع لأمرك، أخضع في كل حين، أخضع لصوتك، أخضع يا سيدي، أخضع لأمرك، أخضع في كل حين، أخضع لصوتك، أحبك يا سيدي.
ومعين. أحبك يا سيدي، أحبك طول السنين، أحبك فأنت لي خير صديق ومعين. يا رب أنا بشكرك لأنك فعلا كلمتني. قديش صوتك كان واضح لإلي. في حاجة معينة فهمتها يا عاطف؟ إيه، أنا خلص قررت إني أترك الشغل. معقولة؟ أنت بتتكلم بجد؟ طب ليه؟ أنا حاسس إنه الشغل عطلني عن رب كتير وأخد أوقات ثمينة كتير مني. لو كنت مشيت بطريق الرب من زمان كنت أكيد هلأ نميت بالإيمان كتير. وهلأ أول ما بدأت يعني أعرف الرب وروح على الكنيسة بيجي الشغل بيعطلني مرة تانية. خلص أنا عشان هيك قررت إنه دور على شغل تاني، حتى لو كان المرتب أقل، بس المهم إنه الرب يكون راضي وماشي أنا في خطته. أنت ما تعرفش يا عاطف أنا فرحانة قد إيه. أنا كنت واصلة للقرار ده من مدة طويلة، بس كان نفسي أنت اللي توصل للقرار ده. وأنا كمان كتير فرحان يا ريهام، فرحان لأن الرب كلمني بوضوح. يا عاطف قد إيه أنا فرحانة لقرارك. أنا عندي كمان ليك مفاجأة. مفاجأة؟ لإلي؟ شو؟ جارنا أستاذ حازم كان بيدور على حد يشتغل معاه في الشركة بتاعته، وهيديله مرتب كويس، يمكن يكون أقل شوية من اللي فات، بس بعد كده هتزيد على طول. بشكرك يا رب يسوع، قديش أنت إله رائع وطرقك عظيمة واستجابتك لصلاتنا سريعة. المجد لإلك يا رب. معقولة أنا هلأ كنت عم فكر قديش بدي وقت لحتى لاقي شغل جديد، بس دغري لقيت. ريهام أنا بشكرك من كل قلبي، أنت فعلا ساعدتيني وشجعتيني كتير كتير. ربي يكافئك على حبك الكبير. طب بكرة هتعمل إيه مع المدير؟ خلص أنا بكرة بروح له على المكتب وبفهم الموقف بطريقة حلوة مرتبة وبقدم استقالتي، وبعدين بروح عند الأستاذ حازم وبلش شغل جديد. تفضل. صباح الخير يا حضرة المدير. صباح النور يا عاطف. ها، جاهز عشان سفر بعد بكرة؟ طبعا جاهز. أنا برضو قلت لا يمكن حد يضيع فرصة زي كده، فرصة فيها فلوس كتير. ايه بس أنا مش جاهز للسفر. مش جاهز؟ أمال جاهز بإيه؟ قدم استقالتي. للسئالة؟ أنت بتقول إيه؟ نعم يا أستاذ، أنا قررت إنه أستقيل من هالشغل. يا ابني ده أنت في مركز كل زملائك بيحسدوك عليه. تقدر تقول لي هتشتغل فين بعد كده؟ أي مكان، المهم إنه الرب يكون راضي عني. طب أنا هزودك في المرتب الشهري والبدلات كمان. أظن ده عرض مغري. معلش يا حضرة المدير، بس قراري نهائي. أنت حر، بس هتخسر كتير وهتندم. أنا فعلا رح أندم، بس ندمي رح يكون على الوقت اللي راح مني، لكن مش رح أترك أي وقت تاني يروح مني. ساعدنا بيكم في الكنيسة اليوم. تقدر تعيش كنيسة زينا بالظبط مع عيلتك أو أصدقائك في بيتك أو أي مكان تاني. إذا حبيت تكون عضو معانا في كنيستنا اللي بلا جدران، ما تترددش إنك تبعت لنا على العنوان اللي هتسمعه في نهاية البرنامج، وهنبعت لك هدية الكنيسة، الإنجيل المقدس. إذا كنت مع أصدقائك تحبوا تعيشوا حياة الكنيسة زينا، ابعتوا لنا باستفساراتكم وهيسعدنا نجاوبكم عليها. والرب معاكم.